السلام عليكم. كيف يعني لا ينتج الملحد علما وهو ملحد؟ طيب أنا ممكن أتيك بقائمة طويلة من علماء ملحدين أو ماديين ولهم اكتشافات مفيدة. ليس المهم يا إخواننا ما يقوله هذا العالم عن نفسه بلسانه، المهم هل هو عندما أنتج علما نافعا أنتجه من منطلقات مادية أم من منطلقات إيمانية وهو يعلم أو لا يعلم؟ لو أن مجموعة من الأشخاص يذمون برنامج كمبيوتر ليل نهار ويصفونه بأنه عديم النفع، ثم أثبتنا أنهم يعتمدون اعتمادا كليا على هذا البرنامج في حساباتهم وهم يعلمون أو لا يعلمون، فهل نقول أنه لا علاقة للبرنامج بحساباتهم لأنهم يتنكرون له بألسنتهم؟ كذلك العالم المادي، هو يا ترى يشغل في نفسه نظام التشغيل المادي أم الإيماني علشان يستطيع ينتج علما نافعا؟ نحن بينا في الحلقة الماضية أن مصادر العلم التجريبي الأربعة لا قيمة لها إلا في منهج الإيمان بالخالقية، وأن هذه المصادر تنهار في المادية. لذلك الباحث المادي كأنه يقول: أنا سأستثني وجود الخالق من نشاط العلم، وسأنطلق من العقل الذي لا قيمة له إلا بوجود الخالق، ومن مسلمات كالسببية لا قيمة لها إلا بوجود الخالق، وسنن كونية ثابتة ونظام وقوانين لا يمكن افتراضها إلا بوجود الخالق، وحس يشمل رصد آثار الأشياء فيدل أعظم ما يدل على وجود الخالق. وبالتالي فالباحث المادي يحتاج أن ينسلخ عن ماديته وهو يشعر أو لا يشعر، وينطلق من أسس إيمانية حتى يستطيع أن ينتج أي علم نافع. يعني فعل نظام التشغيل المؤمن بالخالقية في نفسه، وليس فيروس المادية الذي ينطق به بلسانه. لذلك لا يهمنا ما يقوله هذا الباحث هو عن نفسه وقناعاته ما دامت منطلقاته كلها هي من منهج الإيمان بالخالقية رغما عنه شعر أم لم يشعر. ونحن لا يلزمنا في هذه الحلقة أن نفرق بين المادي الملحد الذي ينكر وجود الخالق والمادي الذي لا ينكر وجوده لكنه يقول بصدفية الكون والحياة واستثناء الخالق من تفسيرهما، فخلافنا معهم واحد. الباحث المادي يظن أو يدعي أن العلم التجريبي يغني عن الإيمان بوجود خالق، يعني أنه لا حاجة للخالق في تفسير الكون والحياة. هل تعلمون يا أحبة ماذا يفعل هذا المادي؟ إنه يقوم بمغالطتين. المغالطة الأولى تسمى مغالطة المفهوم المسروق Stolen Concept Fallacy، تعرف على أنها مغالطة استخدامك لمفهوم ما بينما أنت تنكر صحة الأصول التي يبنى عليها هذا المفهوم. بحثت كثيرا لأجد لكم مثالا يوضح هذه المغالطة، فلم أجد أوضح مما يفعله الباحث المادي. فهو حين يستكشف الكون باحثا عن أسباب الظواهر، واثقا بعقله في ذلك، متخذا السببية مسلمة لا يشك فيها، واثقا بوجود نظام وقوانين، مستدلا على الأشياء برصد آثارها، فإن منطلقاته هذه كلها تكتسب قيمتها من وجود خالق، فاضطر لسرقتها من منهج الإيمان بالخالقية، أدرك أم لم يدرك. تعالوا نعود للتعريف. مغالطة استخدامك لمفهوم ما بينما أنت تنكر صحة الأصول التي يبنى عليها هذا المفهوم. المادي استخدم هذه المنطلقات وهو ينكر الأصل الذي تقوم عليه هذه المنطلقات، ألا وهو الإيمان بالخالقية. حتى إذا ما عرف هذا الباحث أسباب الظواهر وقع في مغالطة أخرى فقال: عرفت السبب فلا حاجة لخالق في تفسير الكون والحياة، فجعل الأسباب بديلة عن المسبب الأول الذي لا غنى عنه بالدليل العقلي الذي يمنع تسلسل الأسباب إلى ما لا بداية، كما بينا في حلقة لماذا لا بد من خالق. فهذا المادي كأنه عمليا يقول في المحصلة: لا خالق لأنه لا بد من خالق. منطلقاته تستند إلى وجود خالق، ثم وظف نتيجة استكشافه لنفي وجود خالق. لذلك عندما يستدل عليك الماديون بنسب الباحثين الملحدين والماديين، فمن الخطأ أن تستدل عليهم في المقابل بنسب المؤمنين بوجود خالق، أو أن تقول لهم نسبة العلماء المؤمنين بالخالق الحائزين على جائزة نوبل كذا وكذا. يا جماعة، مالنا ومال هذه الأرقام؟
الطريقة الصحيحة هي أن تبحث عن منطلقات العلم الحقيقية التي انطلق منها أي بحث نافع، سواء في الشخص المادي أو الشخص المقر بالخالقية، وحينئذ ستجد أن النسبة هي 100% من منهج الإقرار بالخالقية مهما قال الباحثون بألسنتهم. يمكن أنت لازلت تحس أننا نبالغ حين نقول أن منطلقات العلم كلها هي من منهج الإيمان بالخالقية، وأن المادية فيروس لا ينتج شيئا. طيب، هات لنا اكتشافا واحدا انطلق مما تحتمه المادية من إلغاء قيمة العقل والضرورات العقلية وادعاء الصدفية والعشوائية وإلغاء الاستدلال على الأشياء بآثارها. هات اختراعا واحدا، اكتشافا واحدا بني على هذه الأسس. الباحث المادي إذا عمل تجربة وخرجت النتائج بخلاف ما تؤكده عشرات الأبحاث قبله، ثم تأكد أن ظروف تجربته هي نفسها ظروف تجارب من قبله، فإنه لن يقول إذن ليس هناك نظام في الكون، بل سيقول هناك خلل في التجربة، فلا ينسب المشكلة إلى الطبيعة الصدفية في الكون حسب أصوله المادية. عندما انفجر مكوك الفضاء تشالنجر لم يكن الاستنتاج أن الكون إذن بلا قوانين يعتمد عليها، ولم يتوقفوا عن إطلاق مكوكات بعده إلى الفضاء، بل أيقنوا أن هناك خللا في تصميمه وشكلت لجنة لمعرفة السبب، وكذلك الحال إذا تحطمت أي طائرة. كل هذا يا إخواني إقرار عملي بأن هذا الكون يسير بنظام وانضباط شديدين، وهذا لا يكون بالصدف العمياء التي تحتمها المادية. سيقول قائل: كيف تدعي أن المادية تلغي قيمة العقل وتلغي الاعتماد على وجود نظام للكون؟ العلماء الماديون لا يقولون ذلك، ولا يلغون العقل بل يقدسونه، ولا يلغون القوانين بل على العكس يكتشفونها وينطلقون منها. إذن أنت لحد الآن مش فاهمني، لم تفرق بعد بين المادية كمبدأ وبين من يقولون عن أنفسهم أنهم ماديون. ما أقوله ببساطة هو أن المادي الذي يحترم العقل ويؤمن بالنظام في الكون تنكر لماديته حتى يستطيع أن يفعل ذلك أدرك أم لم يدرك، سواء كان يمارس ذلك لا شعوريا أو كان ممن ينطبق عليه وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. تصور واحد يقول لك هناك أطباء مدخنون وهناك أطباء غير مدخنين، وهذا يدل على أن التدخين لا علاقة له بالأمراض، إذ لو كان له علاقة لما دخن هؤلاء الأطباء. نقول له هؤلاء ببساطة لا يتصرفون بقناعاتهم، وكذلك الباحثون الماديون ليس شرطا أبدا أنهم ينسجمون مع منطلقاتهم. فما نثبته هنا هو أن العلم التجريبي لا غنى له عن منهج الخالقية، أما الأشخاص ينسجمون مع قناعاتهم ومنطلقاتهم أو لا ينسجمون فهذا أمر آخر يتبع للناس وأماناتهم وأمراض قلوبهم. الباحث المادي إذا حاول أن ينسجم مع منطلقات المادية فإنه سيضطر أن يشكك في المسلمات وأن يقول لك العقل ليس مصمما لمعرفة الحقيقة، وبالتالي يهدم أسس العلم التجريبي كالأمثلة التي رأيناها في الحلقات الماضية. ولذلك لما يجي ملحد يقول لك لا تحتج علي بكلام دوكنز وكراوس وأمثالهم، هؤلاء لا يمثلون إلا أنفسهم. الإلحاد ليس له كتاب مقدس ولا مرجعيات، أنتم كمؤمنين عندكم أقوال شاذة لشيوخكم وبإمكاني أن أجمعها لكم. فقل له هذه الأقوال التي نحشدها للماديين هي النتاج الطبيعي لماديتهم، فهي ليست شذوذا عن منهجهم بل تجسيد له، بينما ما ستحشده لي من أقوال بعض المنتسبين للمنهج المادي هو شذوذ عن هذا المنهج فيمثلهم ولا يمثل المنهج الإيماني. لا مهرب للمادية إخواني من أحد هذين الخيارين، إما أن يتنكر لماديته لينتج علما نافعا، أو أن يحاول الانسجام مع المادية فيصل إلى هذه الأقوال التي تهدم العلم من أساسه. تصوروا يا أحبة بعد هذا كله حجم المهزلة لما يجي واحد مش بس عاوز يثبت لك أن الإيمان بالخالقية لا علاقة له بالعلم التجريبي، لا، بل ويريد أن يثبت لك أن الإيمان بالخالقية سبب للتخلف في العلوم التجريبية. فيأتي لنا كمسلمين مثلا ويقول الإسلام سبب تخلف المسلمين في العلوم التجريبية، بدليل أن أكثر العلماء في العالم حاليا من غير المسلمين.
يعني مرة أخرى خلط المنهج بالأشخاص. هذا القائل لو أنه عاش في العصر الذي كان فيه المسلمون هم سادة العلم التجريبي لكان ملزما بمنطقه هذا أن يقول وقتها الإسلام سبب للتقدم في العلوم التجريبية بدليل أن أكثر العلماء مسلمون. طيب سؤال: متى انقطع الوحي واكتمل الإسلام؟ قبل 14 قرنا. استتب الأمر للمسلمين الذين كانوا مشغولين بالفتوحات والفتن الداخلية وتلقي العلوم وترجمتها وتشربها، وبعد أن استقرت الأمور في بعض الحواضر بدأت القرائح تنتج، وجاء العصر الذهبي للعلوم التجريبية على أيدي المسلمين. استمر لقرون طويلة ثم بدأ التراجع التدريجي إلى العصر الذي نعيشه. سؤال: هل نزلت آيات جديدة بعد العصر الذهبي للعلوم التجريبية غيرت من الواقع بحيث أصبح الإسلام سببا للتخلف بعد أن كان سببا للتقدم؟ هل هناك إسلامان؟ إسلام العصور الوسطى الذي هو سبب التقدم في العلم التجريبي، ثم الإسلام الحالي الذي هو سبب التخلف في العلم التجريبي؟ أم أن الإسلام هو والأشخاص يبتعدون عنه أو يقتربون فيتخلفون أو يتقدمون؟ شايفين يا إخواننا بؤس وسذاجة هذا الاستدلال بالأشخاص بدل ما يستدل بالمنطلقات الحقيقية للعلم والتي انطلقوا منها؟ طبعا بعض أبناء المسلمين من كثرة ما غسل عقله قد يظن أن سيادة المسلمين للعلوم المادية لقرون ليس حقيقة بل مبالغة من مبالغات بعض الشيوخ. تعالوا نستمع لبعض المعلومات التي ينقلها أخونا الدكتور الطبيب والباحث هيثم طلعت، ينقلها عن منظمات دولية كاليونسكو وصحف بريطانية الجارديان والتلغراف. السلام عليكم. أقدم جامعة ما زالت تعمل بحسب اليونسكو هي جامعة القرويين التي أنشأها المسلمون في القرن الثالث الهجري 245 هجرية. أقدم مكتبة في العالم ما زالت موجودة بها كتب ومراجع علمية تعود للقرن التاسع الميلادي، هي مكتبة إسلامية. على مدى 7 قرون كاملة 700 عام كانت اللغة الدولية للعلوم في العالم هي اللغة العربية، وكانت بغداد مركزا للثقافة والعلم والتجربة والمعمل والفيزياء والفلك. لا يعلم كثير من أبناء المسلمين أن المكتبة الأمريكية الوطنية للطب National Library of Medicine، وهي أشهر مكتبة إلكترونية أستخدمها ويستخدمها كثير من الباحثين لتحصيل العلوم ونشر الأبحاث في تفرعاتها مثل PubMed، أن هذه المكتبة لديها ركن خاص بعنوان المخطوطات الطبية الإسلامية Islamic Medical Manuscripts. إذا دخلته ستجد مخطوطات في مختلف العلوم من طب وصيدلة وكيمياء وعلوم فضاء وغيرها. اكتب NLM.NIH.gov ثم في محرك البحث Islamic Medical Manuscripts، ثم اختر Catalog، ثم تصفح المخطوطات من الحضارة الإسلامية والتي استفادت منها الحضارة الغربية وبنت عليها إلى أن وصلت ما وصلت إليه الآن. هل سمعتم بمعرض 1000 اختراع واختراع الذي يجوب دول العالم والذي يعرض اكتشافات الحضارة الإسلامية وكيف بنيت عليها العلوم التجريبية والاكتشافات المعاصرة؟ أسسه بروفيسور الهندسة الميكانيكية بجامعة مانشستر سليم الحسني، والذي أسس أيضا موقعا بعنوان الميراث الإسلامي Muslim Heritage. تصفح الموقع وانظر إلى تاريخ الحضارة الإسلامية. يقول الطبيب المختص في الأنثروبولوجي روبرت بريفو في كتابه صناعة الإنسانية إن ما نسميه ساينس قد برز في أوروبا نتيجة لروح جديدة من التساؤل واستخدام طرق جديدة للبحث واستخدام طريقة التجريب والرصد والمشاهدة والقياس وتطوير حسابات بشكل غير معروف للإغريقيين. هذه الروح وهذه الطرق أدخلت إلى العالم الأوروبي من خلال العرب. وينقل الدكتور سامي العامري في كتابه براهين النبوة فصل العلم التجريبي شهادات مشابهة عن جورج سارتون الذي يعتبر مؤسس علم تاريخ العلوم، وكذلك عالم الدراسات الكتابية هيرفيك هيرشفيلد والفيلسوف الفيزيائي الملحد فيكتور ستينجر. بروفيسور تاريخ العلوم الطبيعية سابقا في جامعة فرانكفورت فؤاد سزكين له مؤلفات عظيمة الأهمية يبين فيها إسهامات المسلمين، وكان مؤسس ومدير معهد تاريخ العلوم العربية الإسلامية في فرانكفورت بألمانيا، والذي يعرض مئات العينات من الاختراعات والنماذج لعلماء المسلمين.
ثم أسس متحفا في إسطنبول بنفس الفكرة، وتوفي العام الماضي. تاريخكم مسروق يا شباب، تاريخكم مسروق تماما كما أن هناك سرقة فكرية من منهج الخالقية. المسلمون هم من أسس العلم التجريبي، وهم كانوا سادته وواضعي القواعد التي بني عليها ما ترون الآن. وإذا كانت المناهج المدرسية في بلاد المسلمين لا تذكر شيئا من ذلك، فلأنها ببساطة ما وجدت لتعليم أجيالنا، ما وجدت لتعليم أجيالنا، بل لتجهيلهم، بينما الطالب ووالداه يظنون أنها تعلم شيئا. إسهام المسلمين ليس في الماضي فقط، بل وفي الحاضر كذلك. من أكثر العبارات التي يرددها المنهزمون نفسيا بببغاوية: أنتم تنتقدون الماديين مع أنهم صنعوا لكم كل شيء، حتى الإنترنت الذي تستخدمونه في نشر أفكاركم. طيب، ما رأيك إن علمت بأن أحد أهم من ساهم في هذا الإنترنت هو العالم المسلم الدكتور حاتم زغلول، الذي ساهم في إنتاج التقنية التي بني عليها الواي فاي، وتقنية أخرى ساهمت في الفور-G، وله براءات اختراع كثيرة منشورة، وأبحاث تمت الإحالة إليها آلاف المرات، وتلقى العديد من الجوائز. دكتور حاتم زغلول يؤمن بالله ويعتز بإيمانه هذا. يعني الحمد لله طول عمري ملتزم، يعني الدين كان طول عمره الثابت الحقيقي في حياتي. يعني الواحد سافر، غير بلده، غير البيئة، غير حاجات كتير قوي، لكن فضل يصلي، فضل يحضر الجمعة، الحاجات دي كلها. ثانيا مع التقدم في الاقتصادي بالنسبة لي والاجتماعي، ابتديت احاول ادي تاني للمجتمع المسلم في كندا والمجتمع الكندي عامة، وده طبعا ادى الواحد راحة نفسية، يعني تحس انك بترجع من اللي انت بتاخده من المجتمع. وربنا وفقني وكنت رئيس الجالية الإسلامية في كالجاري فترة طويلة. هذا مثال واحد من الأمثلة المهمشة عن وعي شبابنا. وإخواننا في الباحثون المسلمون لهم قائمة من العلماء المسلمين المعاصرين الأحياء بيننا، ونبذة عن كل منهم وعن إنجازاته. ومع هذا كله فأنا لم أورد هذه المعلومات لأثبت حاجة العلم التجريبي إلى الإيمان، علشان ما يجيش حد يقول لي حتى لو نشأ العلم التجريبي وازدهر على أيدي المسلمين فهذا لا يعني بالضرورة أن إسلامهم هو سبب تفوقهم. أنا أورد هذه المعلومات فقط لتعلم أن هناك من يهمش عمدا الجانب المشرق من الحضارة الإسلامية ومن إنجازات المسلمين الحالية، ثم بعد ذلك يقول لك: انظر كيف المسلمون متخلفون في العلوم المادية، إذن فالإسلام سبب التخلف. ظلمات بعضها فوق بعض، جهل بالتاريخ وجهل بالواقع وضلال في الاستدلال وتراكم للمغالطات المنطقية. وإلا فحجتنا التي نتمسك بها ونفاخر بها هي إثبات أن كل المصادر التي يقوم عليها العلم التجريبي مستندة إلى الإيمان بالخالقية. الذين يستدلون اليوم بالتقدم المادي للغرب على صحة منهجهم المادي المعلن يمارسون مغالطة فرعون، إذ استدل بالتقدم المادي على صحة دعواه فقال: أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون؟ طيب، ما الذي يجعل الباحثين الماديين لا يلاحظون ولا يلاحظ من حولهم أنهم ينطلقون من منطلقات إيمانية؟ التفسير إخواني هو أن المنطلقات الإيمانية مركوزة في نفوسهم فطرة، كما بينا في الحلقات عن الفطرة. هذه المنطلقات الإيمانية هي برنامج التشغيل الموجود أصلا في نفوسهم. المادية تشبه الفيروس تماما كما بينا في المخطوف. فالذي ينظر لهذا الباحث المصاب بفيروس المادية ويسمعه يتكلم بالأفكار المادية قد يتوهم أن ما ينتجه هذا الباحث من علم إنما هو من نتاج فيروس المادية، بينما هو في الحقيقة من نتاج منهج الإقرار بالخالقية والمركوز أصالة في النفوس. ختاما يا كرام، لأجل ما سبق، لا ينتج الملحد علما وهو ملحد، ولا ينتج المادي علما وهو مادي. لا بد له أن ينسلخ شعوريا أو لا شعوريا عن إلحاده أو ماديته لينتج أي شيء نافع. فكل منطلقات العلم هي من منهج الإقرار بالخالقية غصب عنه، وليقل بعد ذلك بلسانه ما شاء.
خذوا بالكم يا إخواننا، هل أنا قلت في هذه الحلقة لا ينتج الملحد علما، يعني أكثر العلماء مؤمنون بوجود خالق خلق الكون والحياة، والملحدون أو الماديون نسبة قليلة؟ لا، لم أقل ذلك ولا تهمنا النسب. ومع ذلك حتشوفوا ناس من الملحدين يخدعون جمهورهم المستغفل بعنوان الحلقة، وهم مطمئنون إلى أن جمهورهم لا يدقق ولا يحقق. في الحلقة القادمة سنبين بطلان عبارة تتكرر حتى على ألسنة بعض المنتسبين إلى الفكر الإسلامي للأسف، وهي عبارة العلم التجريبي محايد، لا يثبت وجود الله ولا ينفي وجود الله. حلقة من أهم الحلقات، فتابعونا، والسلام عليكم ورحمة الله.